رأفت. ايه رح شوف. يا كثير طيب، بس بحسبني كثير لينة. حبيته؟ كثير. Hi. Hi. فادي، بيو لروي. سارة، شرفت. شرفت. وأنا كمان. بس نتعرف عليكي قبل، بس كأنه بعرفك قد ما بيحكينا عنك. إن شاء الله تكون بتحكي عني بالمنيح. كثير منيح، بحبك كثير. وأنا كثير بحبه. على فكرة عنده دينة موسيقية كثير قوية. Miss سارة، فيك تعلميني magic flute؟ بتحبها؟ من وين تعرفها؟ بابا بحبها. أنا musician. يعني زملاء. Okay. بدي ادق له اياها بعيد ميلاده. اوه بابا، هيدي بدها كثير وقت، مش ضروري تكون حاضرة لعيد ميلادي. هلا أهم شيء درسك، لأنه Miss سارة أكيد وقتها ضيق يعني. بس أنا كمان عندي surprise لك، بس هيدي رح أعطيها ل Miss سارة، بعطيك إياها بعد الدرس. يلا على الدرس. هي هي شوي شوي. نجوى، please فيك تقعدي شوي مع جوزك؟ أكيد أكيد. Thank you. تشرفت. ميرسي. و الله يعينك عليه قد ما بكتر حكي وبسأل أسئلة. بسيطة، أنا هالفترة عبالي أحكي، so ما تعتل هم. Good. See you. See you. Bye. بعدك ما صحصحت يا سكران؟ مع انك ما تحركت من مطرحك امبارح. يا لطيف يا لطيف، كثير راسي مطوش، حاسس الموسيقى لساتها باذني. شو عملت بالبيان الصحفي؟ ايه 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 جاهز، رح ابعث لك اياه هلا. ايه شو هادي؟ بدك تقول للبيتكو انه اخواتك عرفوا انك تسوليم؟ لومي؟ شو هيدي الكلمة طلال؟ أصلاً منا فرنساوية. عادي عادي، اعتبروا الاسم الحركي بيناتنا، okay؟ لا لا ما بصدق. شو في؟ الشركة الألمانية قبلت تعمل business معنا. Oh my God! مبروك guys، مبروك مبروك مبروك. يلا يلا عنا كثير شغل، يلا صحصح يلا. Oh my God again. طلال يلا شو؟ يلا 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 يلا. Okay شو بك؟ تعال. خبرية كثير حلوة. برافو.